السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كنتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة كما ديما. الناس اللي طلبتني على درب جناوة ودرب العميين وشي دروب اخرين، ان شاء الله اليوم غنشوفوهم باذن الله. بقاو معنا في فيديو حتى الاخير ان شاء الله. على بركة الله، درب جناوة ها هو نهاية درب جناوة. تا هو نقصو منو شي ديور فعلا. هانتوما كتشوفو، ها هما غنقصوهم. دار السطاتيا باقا عند جناوة. تحياتي لكم كاملين، تحياتي لخويا مولود وبا عمر. درب جناوة كما كتشوفوا، كما قلت لكم، ها هو الفران راه حيدوه. ها هو درب جناوة اللي قلتي سمح لي. درب جناوة وبقى فيك الحال، ها هو درب جناوة ما بقاش فيك الحال. الفران ولا كيخرج، ها هو الفران كاين هنا، هو راه ولا كيخرج. الخرجة ديال درب جناوة هي هادي. زنقة الجامع بالملوك حتى هي نشدوها معانا. الكاميرات يا اخوانا راه ولاو كيركبو فيهم هنا داخل السور، راه هي وحنا مقابلة معانا en face دار ابي. تحياتي له تا هو من هنايا تشوف في فرنسا او اسبانيا، تحياتي لك. غنخرجو الجامع بالمملوك باش تمشيو للعميين ان شاء الله. كما هنا تحياتي اخويا مولود وبا العربي اللي كيقلي الحوت في ال marché اللي حدا المعرض. الدرب راه كنا دزنا معاه، غنمشيو لدرب العميين ان شاء الله. دابا تا هو نشدو منو شويه. هنا الاخوان ما نساوش بوشعره تا هو يا رحمة الله عليه واليزيد العطار. درب العميين غادي ندخلو ليه كما كتعرفو، نازلين مع السوينية. هذا درب العميين ها هو غندخلو ليه ان شاء الله باذن الله. حتى هو هانتوما كتشوفو درب العميين حتى هو راه موقع فيه، حيدو منو الديور، راه حيدو منو حتى هو. نقصو، ما كاينش شي درب ما حيدوش منو الديور. هانتوما كتشوفو درب العميين هو هذا بالذات حتى هو نقصو منو الديور، ولكن دابا راه مبقى لا تحوال داخل السور لا والو. هداك الشيء علاش الاخوان هانتوما كتشوفو الديور سدو عطاوهم. ها هو درب عميين، راه واقيلا غادي يولي يخرج درب عميين فعلا. شوفوا الساحة اللي قداش، شوفوا حيدو منو تقريبا. راه بزاف ديال الناس كانوا ساكنين هنايا ورحلوا حتى داخل السور. الاخوان علاش مرة مرة تنكمل لكم داخل السور كامل، غير نتوما كتبقاو تقولوا لي بدرب بدرب. هذاك الشيء علاش كندخلوا الدروبه وحنا كنصوروا لكم. الدرب غادي يولي يخرج كما كنت قلت لكم جهة la marine. النهاية ديال درب العمين حتى لا. تحياتي لواحد الصديق ديالي بدون اسم هنايا. تحياتي لكم كاملين اللي كنعرفكم واللي ما كنعرفكمش، اللي شاف الفيديو يدير لنا واحد الاشتراك. كما كنت قلت لكم الخوت، هنا راه غادي يولي يخرج، راه ريبو داخل، يعني غادي يولي يخرج جهة la marine كما كنت قلت لكم. واحد الباب لا كنتو عقلتو واحد الفيديو اخر قلت لكم راه غادي يولي يخرج درب العميين وشارع طاهر العلوي. المهم السوينية تولي تخرجوا شارع طاهر العلوي، لأنه غيولي شارع، لأنه غيولي شارع. كيخرج مسجد الحسن الثاني نيشان. راني كنت لكم ونعيت لكم لانه حدا السوق، حدا السوق بالذات. ها هو العمين يا اخواني، كتشوفوا فيه هنا باقي ساكنين الناس، باقي ساكنين الناس تبارك الله. الدرب هذا ما حاولوش، ما حاولوش. ونعم هانتوما ريبو شي بلايص كما قلت لكم، هانتوما كتشوفو كانت العافية شعلات هنا، عقلتو ديك النهار. نهاية ديال درب عمين. ها هو أزول عزيز، دخلتي وما صورتيش لينا حتى لحدا الدار أو شي حاجة. نعاودو لكل طلب الطلب كيسكن في الدروب هنا لداخل هذا درب عمين، كتشوفو فيه باقي هو هو. غنتقلو إلى زنقة أخرى إن شاء الله بإذن الله. ومن درب العمين الزنقة اللي مقابلة معاه اللي هي زنقة ناكر أو زنقة سيدي فاتح، كما كتحسبوها نتوما راه كما كنحسبوها حتى حنايا، بحال زنقة سيدي فاتح، بحال زنقة تانكرت. هانتوما كتشوفو يا إخواني تا البلاصة ريبوها، ريبوها البلاصة، يعني راه كيريبو. وعلم الله اش غاديين يديرو هنا لداخل. كما كتشوفو اخوان غادي نخرجو للساحة ديال سيدي فاتح، هي زنقة ناكر، زنقة ناكرة مول سيدي فاتح. السوق خاوي في هاد الصباح. غادي نهودو إلى العرصة إن شاء الله. كنا نزلنا في البلاصة هادي بالذات، غادي ندوزو من هنايا. تبارك الله على خويا السطور، الله يحفظك، الله يسترك خويا مصطفى، الله يحفظك ليا. جامع كبير كنا صورناه حتى هو ديك النهار، قلنا راه طيح عليه ضالة، راه كيصاوبو والله أعلم، لأنهم بناو لهم واحد الجوامع صغير ورقيطون، واحد الزنقة، الزنيقة ديالو ها هي، المرحاض ديالو تا هو كاين هنايا. جامع كبير كتعرفوه كاملين الناس ديال المدينة، حتى الناس اللي ما كتسكنش في المدينة لأنهم دارو لهم هنايا. ها هو صغير ما كان فيهمش بحالو بحال جامع بن الملوك بالذات، هو هذا المسجد. حاولوا لهم هنايا. انا اللي درتو. الله يسترك. قول لهم الدري مسكين هو اللي وقف السلام عليكم. معاهم. سدوا لي هذا المسجد هذا وبقى فيا الحال، ولقيت هاد البلاصة هادي. الله يسترك. واحد المرشح جاب لي خزانه دارها ليا. الله هاد يرحم الناس الله يهديهم عنا. الله يرحم لك سدوا لنا الوالدين. المساجد تيطعنونا في مكان العباد، الله ياخذ فيهم الحق. اللهم امين. ما هذا هو كلام مزيان كما سمعتو الدري مسكين هو اللي تعاون باش تعاونهم، باش الجامع، باش يصلحوا لنا الجوامع بجوج. ماشي غير جامع كبير الاخوان، راه جامع كبير حتى هو راه قديم وزوين. نتوما كتشوفوا فيه كي داير، راه هو راه عاد زيدو جامع بالملوك حتى هو راه مسدود، وريتكم في الناس كيصليو. دابا راه ما كيصليوش تما كاين، لان الشا راكم شفتوا الارض كي دايرة، الحصير كي غاديين يوليو. الله يهدي هاد الناس، وراه خدامين معاهم، ماشي ما خدامينش معاهم الصراحة، هذيك ما كانوش خدامين معاهم. هانتوما راه كلشي داير كما كنت قلت لكم. حمام طاهر، حمام بن طاهر ها هو راه ساد ما بقاش خدام، لانه كان راه بشحال هادي وبان من الريبان راه عقلتو. بلا ندخلو حتى لهاد الزنيقه ما فيها باس، زنيقه حمام طاهر ندخلو ما فيها باس. خارجين ان شاء الله. ها انتم راه كتشوفوا الدروبه كاملين، واخا الدروبه كيبان لكم الصغار في الدخلة، راه داخل كانوا السكان. ها انتم كتشوفوا يا اخواني الداخل ديال الدروبه راه تا هما راه حيدوا منهم الديور، رغم ذلك كاين السكان. راه دخلات شدان بيره صغيرة، ولكن كيحفروا كما قلنا بمطرقه هما الاولين عا باش كيحيدوا داك الشيء. المهم الحمام راه تسال راب. حتى مرابح. ها كيبان لكم الباب من ديالو من هنا مسدود بحال هكا بهاد الطريقة هادي، ولكن نتوما غادي تشوفوه دابا مزيان كي داير. يعني راه كلشي مشى، الدوام لله. نتوما كتشوفوا الفرناتشي ديالو وكتشوفوا الدار اللي كانت طاحت شحال هادي، ها هي. هانتوما كتشوفوا العمال ساكنين، الله جاو يخدموا. أن شحال الساعة 9 هادي، 9 هادي المدينة باقا خاوية. باش تعرفوا المدينة راه خوات داخل السوق، لأنني كنصور لكم غير بشوية بشوية، بقاو غادي معايا بالترتيب. هداك الشيء كل مرة دورة في بلاصة، كل مرة دورة في بلاصة. نتوما كتشوفوا يا الإخوان، ها نتوما راه كنت صورت لكم هاد البلاصة هادي، ها هي راه تيريبوها. يعني غنخرجوا للعرصة. نخرجوا للجردة يا إخوان. نتوما كتشوفوا الجردة، الشجرة كبار مني تبارك الله. كتشوفوا الجردة كيفاش صوبوها، فسحوها وزينوها حتى هي أمام ديالها مارينا، ها هي كتشوفوا فيها صوبوها، ورغم ذلك مرة مرة كيجيو يصوبوها. وغادي نمشيو الخوت، ها نتوما راه سدو الديور حتى اللي على خير الصوت، خير الصوت. هما راه كيريبو ماشي ما كيريبوش، هما البارح حسوا الترياب داخل الصور، ما بقاوش يقيسوا حتى شي دار داخل الصور، لانهم نقصوا بزاف ديال الناس حيدوهم من داخل الصور. وهنا خوتي غادي نطلعوا على درب ازمور، حتى هو ما عمرنا شديناه، سيدي علال القرواني حتى هو الحمام، ها هو راه باقي ديال الرجال والنساء باقي خدام، منهم انا نيت كنعوم فيه. ها هو صراحة سخون زوين وخا صغيور زوين وصغار الرجال والعيالات. سيدي علال القرواني. وغنطلعو على زنقات ديال درب ازمور او زنقة القاضي اللي بغيتو بحال بحال. المهم زنقة درب ازمور ها هي مقابلة معانا، ها هي مقابلة معانا، غادي نخرجو ليها زنقة أخرى. علال القرواني، مسجد علال القرواني. وغادي ندخلوها إخواني السقالة اللي كنت صورتها لكم، ها هي الناس زعما كيفعاو واخا تصورهم ماشي بحالنا حنايا وجوهنا. على درب القاضي باش نخرجو لدرب ازمور، لأني شديت لكم درب ازمور الطلعة ديالو، غادي نخرج على ديك البلاصة فين شفتو درب ازمور، يعني درب القاضي. ها نتوما كتشوفو فيه، ها هو تا هو راه حيدو منو شي ديور، وكانوا حيدو منو الدار وبناو هاد الشي هذا. ها هو تا هو راه محيدين منو شي ديور، محيدين منو هاد الساعة هادي، ها هو محيدين منو. شو الناس شنو كيديروها، وحدين كنقيو وحدين كيلوحو في الأزبال، عيب حشومة. شوف يلا ها نتوما يلا صافي ريبتو الحاجة، ديرو حاجة وحدة أخرى. غنخرجو لدرب أزمور، لأن وريتكم من هنا درب أزمور من هنا الإخوان، من لم يطلع وريتكم درب أزمور من الأول. هنا إخوان نكمل الطلعة ديالي مع درب أزمور. وانتم كتشوفوا الفران تا هو ما بقاش، راه سد ولا معمل ديال الصيكان. يعني راه شحال من حاجة كنشوفها بواحد العواد تشوفوهم راه هما مكاينينهم ما بين الدار والدار والدار، زعما دوك العواد راه هما اللي غيكريو هاد الدار هادي وهاد الدار باش ما يطيحوش، راه ما يمكنش. هادي خدمة راه ماشي غير عشوائية، هادي دار فوت عشوائية اللي ها نتوما، واخا هما صلحو هاد الدار هادي وبناوها وداكشي، ولكن هما راه خلاو هادشي هذا هنا. ها نتوما كينقزو من هنا لهنا وما كيكملوش الحاجة. المهم حنا درب أزمور باش الناس ما تقلقش ولا حكا ما السمح دربنا. ما صورتيش، ما درتيش لنا عزيز. هنا خوتي غنكون كملت معكم هذا الفيديو هذا على الصباح الباكر، وخير الله كيطيح تبارك الله، الحمد لله. هنا النهاية ديال درب أزمور، راكم كشتو وقف درب أزمور اخوا وديور شعب الصح. هانتوما كتشوفوا يا اخواني، وباقي ليا دوره فيديو اخر ولا ود. هانتوما كتشوفوها اخوا، السكان ما بقاوش السكان بزاف تا درب أزمور. يعني هنا غنقول لكم انتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة وتحياتي لكم جميعا.